حرام عليك وحلفتي ما تخون العهد وخا حلفتي قالول عليك فورو فورو مش حوتي الصوت يخلع الموتى أشعر بالملل فين كمالك فينك فين كمالك جوا نسيني ميمة واه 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 طلبتي شي جوج مليون ولا ثلاثة علاش اختي يلاه قلت فين كمالك وانتي توقفي مسمح علي بابا ريح عيشة مشصاطة برا بزاف اوه اللي راه حبي انا حبي لاباس حبي في خير حبي كيشي غدا حبي سيري عاد مقطع مع حبي والله اللي ما كاينش الغدا والله غادي ماما والله ما صوبت الغدا مشات وقتها نمشي ناخذ على مي طامو شي نص في السردين وطماطيشه وديك الدنجير وديك الملفله ويا اختي امشي نلعبو تذوقيني كله يضرب على جيبو سمحي لي يا اختي حتى الماكله ما نعرفش شكيت انا تكون حبيب تكون في القلب تذوقيني دحشة والله يلي دحشة أجيب لك بوكا أجيب لك بوكا بوكا ديوس بوكا ديوس وعامر كلها بوكا ديوس يلا ناضي أنا ما بدل أختي صوت يلا سير السحاب حلا انا مطيبه انا زعما جبتي ما بقيتش مي طامو شكون يطالك عزيز لا حسن ندير لي معاك خدا خدا شافي مش عقلي هاني اش بغيتي سعداتك انا كنتفقس كنغلط شوفي انتيا ايوا يا اختي شكلي ما تعقلش انا هذا كنقول لك دخلي معايا لاصون بغيتيش الرياضه رياضه اليدين رياضه اليمنيه خرجت الصباح بلا فطور بقيت كناسه كنقول لك يا حبيبه ما تبقايش تخرجي بلا فطور انت ما كتسمعيش عرفتك عاد غدا فمك فين غادر فمك هذا الطيور عاود شويه زيد شويه عاود كل كل زيد زيد صافي امام يوم راني معاك غدا تاني متمني يكتب بالمكتوب ونكون مليكة اش كدير حفظت واش كاين شي وحده كتجي كتلوح طابليتها بحال هكا نرجع مالك ما صويني واحد لي زوبيراسيون ما فهمتهمش تاخر تاخر نشرح لك يا اختي جي فهمني عندي طوي طابليتك تمشي بها مكمشة قدام صحابك يضحكوا عليك جي شوفي معايا عافاك الله يعطيك الصحه وقلبتي هذا بخاتيك اه بخاتي ديال خاتي اه اذا نقول لك المواضيع على جوج هذا اه والله قلبت عليه في البيل وما لقيتوش ما عرفتوش اش من كلاس لا ما كتبان لك كلاس دي اه هو ما خرجتنيش باش تفهم بلاش اه من كلاس ما هادشي عندك ساهل غير انت خاصك تحلي شويه دماغك دماغك عامر العام الله باش شنو هادي وفين كامي هادي لا حلي دماغك معايا مليك علاش ماما علاش دايره لك ليكو باش تفهمي هادشي كامل واش تفهمني هادي ديك النهار اللي تخرجتي معايا هادي عندك صحيحه هادي هي اللي كنت شرحت لك داك النهار
وعاود شرحتها لك عطيتك دي زيكزامبل وخرجتيهم وكانت مزيان. اش نقول لك واش هذه ديال الكونستريكسيون؟ دابا عاد عقلت عليها. يلا ديري لي دوفوار ديالك وعيطي لي نصححها لك. يلا قراي مزيان انا نمشي نطرف في الطابليت. صافي شكرا. كنقول لك الف مره ما عندك ما ديري بصحابات صحابات كبار مني. انا كبر منك بسبع سنين. صحابات ما خلو فيا ما دار. عندك الحق حق مزيان. كانت امي هي صاحبتي وهي كلشي. الله يطول لنا في عمرها. امين. مسكينه واخا كبرت في العمر وهذا فيه الغويت ولكن راه مسكينه الدمر وتخدم في الديور وتجيب لنا الفلوس وتقول لنا عرفتي شنو جاتني خدمه وين فين وما خلاتنيش. هما قالت لي قابلي اختك وين والله وسير حبيبة تخدمينيش وانتي لما نخليك علاش يا حبيني وحبكي مزيان وحكي يلا نسيت نضحك معاك. هذه هي الديره ديما ناري الضحك ديال البعلوكه الثانيه ناري يا ناري من تماره لتماره. والله ما عياو راسي عياو هما ما عياو. حيد عليك ناري على العفريتات ما قداتكمش التمارة زايدين بكيكيكي. شو الخرا العفريتة دارت راسها ناعسة عين تكسكس وعين تقلب على المغرفة ركبتي ونعرفكم. علاش حمحيم الله الله هادا كسلت عظيماتي. يا غادي الجديدة وديني معاك خويا غادي الجديدة وديني معاك والخزيرات وناري عتقي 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 بالعدو مالكي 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 بنت سعدية تزوجت الصقعة وحنا بقينا بايرات. تزوجت؟ وبين ما تزوجت؟ ما تقوليش شي تزوجت ما تستهليش. انا اللي مشى عليا قطار الزواج. ما تزوجتش ما تزوجتش بحمد السيكليس. تزوجت بالزيلة ديال الريدو اللي كنت حاطة علي عيني. بقينا بايرات اخوتي بقينا بايرات. احمد السباغ تزوج ولا مازال ما تصدمينيش. لا باقي احمد السباغ باقي هو صالح وصلاصي يسوق لي كيف الساندويش شباب كديوز. وعلاش كتبكي؟ حط عليه فت فتيحه عينو ديا واختي خليني عاد تفاهم. Ni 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 ni
سيكريز واخا كيما انا سيكريز جيب لنا التيار شوفي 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 تكاشا اخي شوفي السديك كتهبطك واش نسالك درت لا شو خزي شو خزي شو خزي شو خزي شو الحوله شو الحوله شو الحوله ديال اختها شوف شو الحوله ديال اختها كتشطح كنا مجوجو عاد جوج ولاد كي تفتيك اختك لا حول شوفي لا حول لا حول ولا قوه الا بالله شوفي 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 السيك لي سيك يطلع على السيد انا بزينه تبقى زرق يا خويتي تبقى معاك زرق دابا قبل ما كانش كان يعجبك دخلي اختي وانت فقصه خليني نشوف اجبه مصاصي اللي سديتي لي على وجهي طلقي هاي هاد الوقت راه اللي عطاه جوج دريات عطاه جوج خطيات لا سيري نضربو تدوي السيكلي تزوج ولا تزوج اش بغيتيني ندير لك نتزوج بنت سعدية شكون بنت سعدية هذيك اللي مكرت بنت شحال من عايشة اللي لقيتها واقفة ديك النهار مع نبيلة ولا ساري تبكي علاش بناتك زوينة تما ما تزوجوش ويلي وحدي على ما تزوجوش على انا كنت عارفة راسي نتزوج داكشي راضي الله سبحانه وتعالى راه لا بغالك تزوجي يتزوجي عندو قبال من الارض بقات في التنقصيص ولكن انا حاسه راك بتي كبتي وراك عارفيني الا قلت الحاجه طرا حاسه بشي حاجه جايه في الطريق شنو جاي طلبك شنو زوجيني يا ولي لا جاي يا ويلي ربي اش درت في حياتي يا سيدي ربي اش درت نتوما مالكم جي اليوم سابق رزقكم مالكم فيكم الشياط ساري انت شو عليا امي ما موت حد حبيبه ديالي كان عليا امي انت قلت لي عاد امي انا باغا نلوحكم راك بناتي راه نقول انا الحق حلفي امي والله راه الدار واش حيتي حيتي جي جي حبوا عليا جي جي امي شنو هي الخبيره اللي كنتي باغا تقولي لينا عيطوا عليا دابا ما عندكش ولاش حبان فيا لا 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 على كويداتي تصخروا عليا ليه باش نلقاك نعاود الخبار بنياتي يلا قول تدري واش غادي تشوفي غدا سنين خبيه تقولي لي واش غادي تشوفي غدا نجفف وتتصدي الصالونات بربعه بروعه وجدت انا عندي فيلا تدي الجيره لو بغيتي نسوسو ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي يلا نقولوا اجي بعد اجي الزعرات ديالي اجيو هنا المهمه ديالكم غتبان عرفتوا شكون جاي شكون والله انا طاحت عليكم شكون قولي شكون ولد خالتكم وسيم خطب فيا ياكم فيا مامي فيا فيا انا شويه ناري فيا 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 طمني راه زوينه سمعي انا عارفه ولد اختي شي يبغي اش يبغي تصحبوا هاد الشعور غينفعوكم والله لا نفعوكم وسيري قديتي داك الوجه وتي داك الوجه راه مخبز شنو نديرو شنو نديرو هاي كاع النار طلي طلي هذا بعد بان طليان شوفوا غنهودوا القيصريه شريو الزيوفه وتستروا راه واخا ولدك راه يبغي داك الشيء مسور وزين تبيك وسيم كبير عام الله كي غيولي شفتو ديك النهار ابيل اش يقولوا لا ابيل فيديو على مزينات واللحية وانتو مزقاو شنو نبقى نغوت انا ريالي شي نهار غيطرطق فيا شي عرق سمعي
انا عرفكتي قلدر قلدت كوماندار ونعقل عقل حمار نشوف فيا عيني خارجين كي بوما يلا اللي بدي سمعوا هو مين دوا معايا قال لي انا جاي الخويله وقال لي جاي نتزوج ما عرفتك انت ولات يا بنيتي بحالي بحالكم حيدي يا ناري اش بغيتي غمه انا بغاني انا ولا والله حتى انا ربي اش درت في حياتي يا ربي اش بغيتيش لي امي خليتكم ياك انا اختك وانا اختك كبر منك وخلي ليا وانا برد وانا مسكينه هذه 28 عام وانا بغيت نشري حالك ونجلس حداك نجلس وجوج تعانقوا والله ما نمشي انا وشوف شوف انا نقول لك انت تعجبني انت هادشي انت وشو ما جيت وجيت باقي نهار لا انا معايده جوج زوا سطاكم انا عجبك راه المو علي تسنافك انا كركور انا بعقلي تيقال النار وانا السوايع نحط في هذه الزرقه تبع اختها ها انا ضيت حافظي قبل قرايتها كنحفظها كنحفظ انا للناس كنحفظ بنت الناس انا جايبك من الزنقه تقعدوا راه رجع و بربي ما لقى داكشي تقدا راك عارفين ما تعطاتش على الخدم من هذه يا فرحي يا ويسعدي ودخلتي جي اليوم وفرحي يا سعدي اليوم غي اختارني انا ولم بغيت الزواق كان ضروري ندير شي حاجة في وجهي ضروري ضروري قلبس هاد البيجامة وطويلة محتارمة قلبس هاد البيجامة محتارمة وندير شي زيف شي صحابني اخوانية وطيب قلت لك العقل العقل خليته لها في الاول ديال الفيلم ندير لا ماكياج لا والو زين زين كنت جيره ما جا وقت ما يمشي يدير الدوب غاوتو الزقه ديال الدراري الصغار اليوم اللي انا جايين عندي فيه الخطه اختي مليكة اجي اجي بقى والو الوسيم ويجي اجي هاتي اختي على الزويف جيتي هنا نزيتك كاع ما عرفتك اختي المهم انا عارفك ما كتعرفي تصاوبي اتي انا عمرتولك هاتي دوقي لا حيت قالك ما كنعرفش نصاوب اتي انا عرفت احسن منك علاه درتي مخده فوق مخده وكتصحابي داك الديكور كي جاك ما بيش انا اختي عندي كاس الحليب ديالي انا بغيت ندير الصينيه ها انت اللي دي الصينيه هي كنتي باغا تزوجي اختي عندي الصيني فين ما جا جا خلي بيجي عندو اللحية وقعدت شي لقلت امي نشوف يلا زيد يلا يا ولاتي نسمعو الصوليط زيد مرحبا الله زيد زيد
مرحبا بك هي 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 مرحبا هي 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 نجيب الصينية زين. على الحظ. شوية. البنات جيبوا الصينية. وهذه الصينية ما تمكش بالي واحد فيها تيت واعطى. تفاقة بجدي أجي. صيدي هو كيشرب الحليب ما كيشربش أتاري. نورتينا. الله يكبر بيك يا بنت خالتي الله يحفظك ليا. هاك انا عاقله عليك من الصغر وانت كتشرب غير الحليب. حتى تي كيعجبك ياك خالتي. لا اختي ما كنشربش اتاي. مرحبا بك نمشي نجيب الكرواسون ونجي. انا نجيب معاك كرواسون. ياك ما بقيتيش كتشرب اتاي. لا ما كنشربش اتاي. بركي اختي بلا ما تعذبي بركي بركي حتى راجلك. الجو باش قالت لك. جوجة الوالا بقى والا والا ابنيتي يا ملكة مرحبا بك ولد خالتي نورتينا بارك الله فيك الله يكبر بك الله يكبر بك سنتا الله حبك ليا كل حلوة انا اللي صاوبتها مي خلنا اتاي بسم الله بنيتي كل حلوة عفكم مسكين بعدك الشرجم البرد وبلاتي الشرجم ماشي عتكون واحد اتاي ديال المغرب الا ما كنشربش اتاي خالتي راه سميتي جابت لي الحليب انا ري بنيتي عقلت وانا ما عقلت والله ما عقلت يا ولد اختي كيفاش سميتها ما شفتيش علاش سميتي سميتي اميمه ويلي ما بقاش عاقل على عاقل على مالك سميتي بغيتي دير لنا الاحراج ايوا خالتي كي دايره انتي مزيان بسم الله خالتي سامي لي قهوه ولا حاجه الا ما كنشربش اتاي خالتي هو غا الصواب عندنا يتحط حنا في الصينيه ما تشربوش اتاي ما نشربوش اتاي صايبه وليدي اللي بغيتيها مرحبا بك اولي راني فرحه كبيره جاي عندي وسيم الله على وليدي الله لا حبتك ليا اختي ناري يا اختي مالك اليوم ما فات عمري اتاي زوين حتى جا وسيم عاد دايره هنا حار كحل قدران زوين هيك وسيم زوين لونو كل شيء زين خايبه بلاش ايوا خالتي ايوا عاود لي يا وليدي الله يحفظك ليا كي دايره تما فرنسا واه انا جاي للمغرب جاي باغي نتزوج فهمتي يا الله وليدي مبروك مبروك الله يكمل عليك بالخير راس راه مزيان دير موالي يا خالتي اش غديري ايه يا وليدي عندك الحق وليدي على راسو صافي وبعدا محرك تما بعدا شويه لا مزيان اخاتي والله الا بخير الحمد لله عندي واحد ريستورون تما يدير فيه داكشي ديال الحوت وفهمتي اي قلتها لكم قلتها لهم والله الا قلتها لي ما والناس الحمد لله راك عارفه شنو والله يكمل عليك لا زينه تما ولكن كنقلبوا على شي بنت الناس اخاتي جاي عندك ان شاء الله ايوا مرحبا بوليدي مرحبا الله يسهل وليدي فرحت لك امين خالتي امين عارف غير غتفرحي ليا خالتي اللي جاي عندك انا راه بحالك بحالك بنتي والله الا راه كنعتبرك ولدي مرحبا بك ايوا خالتي اش غديري ايوا قول لي المواصفات اللي باغي فهاد بنت الناس وانا كنحشم منك يا خالتي نعطيك شي مواصفات قول قول تمسحوا شويه قول والمواصفات اللي باغي انا تكون تكون اش تكون سمراء سمراء تكون طويلة فهمتي يا خالتي زيد زيد وتكون بيني وبين شوية أمامي هي غليظة أنا ريبا عاد ليا من دوك خالتك هو تجيب لنا وما حنا في خير وتكون زهرة ضروري الشهوبية يا خالتي ولفتي الشهوبية تما جي نقول لك قال لك بغاها زهرة حنا شعرنا بيني وبينه مشو زهرة شكون زهرة شكون فينا زهرة سنة لا انا انا زعره انت منين من ودنيك لا انت نزعره اشرب لك اتاي نزعر نزعر على قبله والله الا نزعر غتزعري
نيشان تصعري احياني عليك العفيريت راه من صغرك كان عزيز عليك الشوبية وفي المطلع جيد الرياق قيس لشعرة راني باقا عاقل عليك يا وليدي يا وليدي واش غديري ما عندنا من ورش ورا الواليد تا والله يدي كان في حالك الواليده جايه يعني عندي راك عارفه واخذت هي زهره قال لي خاصك تاخذها زهره اي اختي زهره انا شبهت الباقيه شبهت لامي تبارك الله اي والله يسهل وليدي دوز دوز انا بقيت عطيك الهضره دوز اتاي مرحبا بك وليدي خذ خذ عطيتك الهضره وكلشي قدامك الله يحفظك لي يا خالتي عارفه راني جاي عند خالتي غتهلا فيا اي مرحبا بكم واش دارك واحد الشاي واش هو منها الله يكبر بك واش نقول لك العفيريت قلت لي المواصفات ما المواصفات ها العار ربي لا ما قول لي واش هادي ولا هادي قهروني يا وليدي تفكها من وحده تيا تمشي لفرنسا تجيب لي الرويح خالتي ما عارفه والو انت هادو راه خواتاتي راه مرات دعم الوالده ما عاقله على والو انت رضا دابا هذا خونا كاع عيبك كاع قلبي عيبك شيق عليك واش ردعتي كنقول لك ما تبقاش ترضي ولاد عباد الله خرجتي علينا وليتي هي سونتراليتي صافي بقاي دابا ودابا سم سم ملحلح لاش جاي انا خاطر نقول لك اوليدي زعما اشنو السبب المجيه ديالك للمغرب ماشي انا خالتي راه جاي باش ندير لك مفاجاه يا وليدي مرحبا مفاجاه داكشي علاش اخالتي مع الوالده عندي مصيان عليك اي راه خالتي ما تنساش خالتك ما تنساش خالتك ديها معاك انا راه اش غنقول لك اخالتي انا جاي نخطب واحد البنت لاقيت معها في الطياره ايوا باغي نديك معايا تحضري معايا في الخطبه طياره الطياره هي اللي غطيرك دابا طياره طيارة يلا طيارة أنا رجعنا ضرب عاقة خالتي شنو هادشي؟ لا والو وليدي لا قفي عاد الشفير قفي عاد الشفير أه زيد زيد خويا برا وليدي برا لا وليدي بغا تقول برا طيحوا لي من القيم تي خالتي عندك نصل دها دركا سير يلا ناري سير ما تدورش لا رولا رول لا وليدي ويييي لا ولد سير ولد اختك انا غادي نمشي ديكاش يلا يلا ديكاش يلا يلا ديكاش جو فرونس بيان ديكاش وين انا مخلوقه وي جي خطبتي ولا نقولها يلا خاش اش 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 خطبك اش دابا اللي ما خطبكش هو غتموتي مت مت زوج ماضي قال لي دوك الخضاره سواسيسو ديالك سير سواسيسو داك بولحيا داك بولحيا بوحيو قامت لحيه لحيه بلا مالو اش دار اش دار ولد اختي شي عرض عليا ما دار والو راه انت اللي كتشطشط واش دابا انا الوالده ولا انت هذه والده اه هادشي والداني ولكن حليبك ضيع الناس ترضي بعباد الله ولاد عباد الله بقيت بايرق وانا نهار كامل انا بغيت نفهم سكتي شويه انا بغيت نفهم اللي فاتوا 28 عام صافي انا غادي نعطيك التيقار انا خصهم يمشيو شي قار سير بعدي من اللي تكوني ما مرضعش فيها عندك غنمشي للسنغال وقرضي حليبك واصل تم اويلي تي مفضله مع سونتراليتير اويلي راه الله سبحانه وتعالى لا كان مكتب عليك شي حاجه راه مكتبها عليك راه لا ما كان لا ولد خالتي لا ولد عمتي انا هري انا هري على بنات اليوم الهوية ديالي اختي ديالي بوحدي زين شوف متكعيل على راجل لوالد الا مشى راجل يجيو جوج غا حنا درنا داك التبهله فيلم كامل وحنايا تغاوتو عليه ونتجابدو عليه بحال شي بيلات واش ما عندناش الزهر اختي علاش الزهر مع الله سبحانه وتعالى صافي دابا نسولك صبري حمد السباب باقي بلا زواج طلعتو خضر الاخر ديال العام هذا بغيت نقول لك غير بوناني انتي وكاع الناس اللي كيتفرجوا فينا بوناني يا خوت ولا عجبكم الفيلم ديروا سبسكرايب وكنتمنى لنا الاعجاب ديالكم درنا هذا الفيلم باش نهرسوا لكم شويه ديال الحزن الحزن والبكاء بغيناكم تضحكوا كنتمنى ما نكونوش باسلين نكونوا نلنا الاعجاب ديالكم وما تنساوش دي كومونتيرات يكونوا زوينين فحال وجوهكم واميمه راه واعره بزاف انت تشي اوعر نخليكم لاشين ديال الناس اللي خدموا معايا هذا الفيلم في الديسكريبشن بغيتكم كاملين تدخلوا عندهم كيديروا شي حاجه واو كنحماق عليكم ما كاين حتى شي صوت حزين فها بغينا نبقاو ديما ضاحكين الله يدخل عليكم 2020 بالصحه والسلامه باش كتمنوا يا ربي لوف يو